سلام سلام حبوباتي، ان شاء الله راكم كامل لاباس. ان شاء الله في هذا الفيديو نلقاكم كامل مهلين. اليوم الروتين تاع اليوم، بعد ما جيت من الخدمة نحيت حوايجي، غسلت روحي، صليت وقعتي ودخلت الكوزينه. Et même temps قضيت في طريقي. يقولوا لي ما تنضعريش انتيا، تدخلي retard على جال القضيان. الله غالب، لازم ساعة ساعة كاين عفايس لي لازم نشريهم انا. المهم هاد التشينا شريتها في طريقي برك، وزدت رحت شريت هادوك les plateaux اللي تاع الطاكوس. يخي شريت البارح زوج برك، وزدت اليوم زدت شريت زوج، ودرت هدايا. وشي تاني les épices راكم تشوفوا، ماشي les épices تاع رمضان، les épices تاع رمضان مازال، mais خلاصوا لي. قلت ما في رمضان كاين حاجات اللي نزيدهم وكاين حاجات اللي نخليهم. لقيت الجوز هبط، راهو هبط شوية في les prix. شريت شوية جوز وشوية لوز، قلت نخبيهم لرمضان، نخبيهم في فريجيدير برك باش ما يديروش، ما يتسوسوش هكذا. نخبوهم برك، كي تكونوا حتخبيهم خبيهم في فريجيدير. دوكا قلت نديرهم في فريجيدير، كل مرة نشري شوية شوية باش في رمضان ان شاء الله نلقاو باش نسهروا هكذايا. راكم على بالكم مصاريف تاع رمضان كامل. وشي التيزانه، حنايا من الناس اللي مدمنين على التيزانات. هنايا شوفوا les épices هادوك، شريت شوية شويه، قلت شوفوا كاين حاجات اللي نستعملهم وكاين اللي يبقاو لي نخبيهم في البلاكار. اذا كنا حنطولوا باش نخبوهم لازم نخبوهم في ال frigidaire les épices. كي تكوني حطولي باش تستعمليها، يعني شريتي quantité كبيره، mais كي تكون عندك quantité صغيرة وعلى بالك بلي نتيا من الناس اللي طيبوا كل يوم كل يوم، تقدري تخبيهم في ال placard puisque ما يصالهم والو في البلاكار. كي تكوني حتخبيهم تاع 15 يوم، 20 يوم برك، ما يصالهم والو. هنايا رحت لهذيك التشينا لقيتها حاجاكم مسخه بزاف، وهذه شريتها صغيره. شحال نفحتني؟ شريتها وقيلك 2500، زوج ب5000. شريت وحده في ال vert وحده في ال orange، يتباعوا بالزوج هكذاك. هذيك ال vert درتها في salle de bain، هذاك ال nettoyage تاع كل يوم، كي نحبوا نغسل لافابو كل يوم juste نكروشيها هكذا في صبعي ونغسل بها. وهذه ال orange خليتها في الكوزينة للفاكهه والخضره. ساعات تجينا بطاطا هكذا فيها تراب، ساعات تجينا هكذا كيما هذه تجينا حاشاكم مسخه بزاف، يعني تاع لازم يتحكوها. كنت دايرة واحد الوقت lavette، دايرة lavette قديمة spéciale للفاكهه، قلت لكم قديمه، دايرة lavette spécialement للفاكهه و lavette تاع الماعن. وهذه المرة كي راني ندير بهذيك الشيء تاع عجبتني بزاف بزاف. ورحت نعمر شوية هادوك les épices. دائما ندير غير انا ال porte-épices تاعي هادويا صغيره، يعني ما يرفدوش بزاف، قولوا سمانه 15 يوم باش تفرغ هذيك الباطه. عمرت كامل les boîtes ديالي واش خصوني. زعما هنايا استعملت هذاك المبوط، mais واش ساح لي اكثر من اللي عمرت في البايض، ما على باليش وعلاش، ولا كنت عيانه كتافي ما نقدرش نرفدهم. mais لا غالب même نعيا ونتعب وكامل، mais لازم surtout surtout وحده كي تكون خدامه برا لازم كي تدخلي الدار ديري courage، ديري النيف كيما يقولوا وتخدمي، sinon تقولي هذه حاجة غدوه نديرها. اي قلت لكم الغلطة اللي درتها في حياتي كامل كي كنت نخلي هكذا عفايس زعما الغد من داك، ماشي الغد من داك، genre لل week-end. لا لا، كل حاجة نديرها هذاك النهار باش نتهنى. زعما كنت قادرة نخلي هذيك les épices نقول لل week-end ونديرهم، mais لا لا، على بالي ال week-end تخلط عليا، وليت ما نخليش ال week-end، كل يوم نخدم نصيب. هنايا la vaisselle هادوما شوفوا، بلا ما نكذب على خياتي، غسلت المواعن هادوما تاع العشاء، puisque انا شوفوا موالفه قليل وين، c'est rare وين نفرغها في الليل، بصح بالكثرة نفرغها الصباح كي يكون نسقهوى، قبل ما نسقهوى نفرغها. mais بصح اليوم الله غالب والله ما فرغتها صباح، قولوا حتى دخلت العشيه، يعني كانوا مغسولين نقيين في la vaisselle ديالهم. كيما قلت لكم واحد المرة انا كي نخليهم في la vaisselle ما يفوحوا لي ما والو. كاين بزاف تقول لك انا la vaisselle تاعي تريح وكذا، انا jamais la vaisselle تاعي نغسلها الفيلتر هذاك شو 2 jours 3 jours نغسله لها bien هذاك الفيلتر، صافي ما عنديش كامل problème في la vaisselle. ما تفوح لي ما والو، يقعدوا المواعن كان يقعدوا سمانه تمام ما يصالهم والو، ينشفوا ناشفين، راهم قاعدين كلهم قاعدين داخل placard. Alors فرغتهم، وهادو ما les épices كامل قعدوا لي عندي. هذيك la boîte تاع الزجاج قديمة شويه، رحت ديتهم للبلاكار حطيتهم في بلاصتهم. هنايا درتهم كامل في هذيك الباطه، وكل ما نسحق نجبد منهم حتى يخلص كامل ونشري واحد اخرين جديد. قلت لكم برك حنجبدهم، يعني نجبد نستعملهم كل يوم، ماشي حنخبيهم، ما عنديش quantité كبيرة قصدي. هنايا وحده la dernière fois قالت لي على هذه la plante، قالت لي مدام علاش حطيتيها في الكوزينه؟ دوك تصفالك. Donc نقول لك صح، عندك الحق، la plante هذه ماشي بلاصتها في الكوزينه، وما كي نحط des plantes في الكوزينه صح يصفاروا لي. Mais هاد la plante كيفاش تكسر لي عرف منها، ومن بعد لقيتها في ال balcon، les plantes كامل الاخرين في البالكون. كي تكسر لي عرف درتها هنايا غرستها. وكي تغرسوا هذه قطيفه جديده لازم كل يوم تسقيوها، كل يوم حتى تشد روحها تشعشع كيما دوك. هذيك راهي شعشعت كيما يقولوا، هذاك الورق تاعها خلاص وقف، باش نقدر نحطها مع صحاباتها لهيها. Sinon كان نحط عليها بدك الاخرين ما نسقيهمش كل يوم، نسقيهم نهار بنهار، نهار بيومين، دوكا الشتا ننساها هي ما تموت ما تصدقش. على بيها برك حطيتها هنا قدامي باش نسقيها كل يوم غير تشعشع. دوكا ديك يومين 3 ايام نحطها لهيه. هنايا رحت نشويت الفلفل، انا راجلي الشليطه والكسرة، يا يما يا يما واش داير فيا، لازم كل يوم. هنايا شوفوا، ما نكذبش عليكم، درت شليطه والكسره وزدت كان عندي العدس تاع البارح. قلت لكم دوك توالفتوني normalement، قلت لكم انا راجلي ما يعاودش الماكله غير زدت له حاجه جديده. كان بقى لي العدس وزدت معاه شليطه. وهنا دوك نسكت واسمعوا هذا الصوت. بكم كامل كيما راكم، يعني الله يبارك، ماهيش وحده ولا زوج ولا ثلاثه، انا قريب كيما يقول لك راني في دوك، الله يبارك بكم نتوما. تسمعوا، ماذا بيا كامل نرديكم. هنايا البنات قلت لكم رحت تقهويت هنايا اليوم، زحتي نسقهوي في الطاقه، قلت باش نخرج. هنايا سمعتوها شكون؟ لوفلي ليلي، صديقتكم لوفلي ليلي، youtubeuse جديدة معانا في اليوتيوب. هنايا شوفوا، انا كنت ندير في العشاء ولحقتني notification بلي حطت فيديو جديد. ما نقدرش، impossible ما نشوفش la vidéo ديالها. حطيت السيفور ديالي، قلت même temps نخدم، كنت نقي في الفلفل هذاك باش نحطو الحميص، ولحقتني la vidéo، قلت والله غنشوفو و même temps راني نخدم في شغلي. المهم نسمعو بعديك نزيد نشوفو bien، نعاود نشوفو deux fois. ربي يحفظها ويخلوها لينا، نحبها بزاف بزاف بزاف. لوفلي لي صديقتي واختي وحبيبتي وكلش كلش كلش، وحلوه السكر، وكي تشوفوها قدامكم تزيدوا تحبوها كتر وكتر، على خاطر شويبه فوفيه الله يبارك. يجي نهار ان شاء الله تشوفوها لك ربي. وهنايا كيما راكم تشوفوا رحت درت الكسره. كيما على بالكم لازم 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 مكاش فلفل بلا كسره. كيما راكم تشوفوا هنايا برك، ما تشوفوليش la plaque chauffante هذيك راهي تفقد لي القهوه صباح قبل ما نروح للخدمه، وما تقولوليش بلي كيفاش راكي تصوري و la plaque تاعك مسخه، parce que نعرفكم نتوما هذوك لي jamais يعلقوا، jamais commenter، jamais يديروا j'aime، نهار يشوفوا حاجه من ولا منهم من الاولين اللي commenter. معليش حبوباتي، وحده اللي تبدا تصور لازم دير في بالها باللي الناس تشوف كلش والناس من حقها تعلق. انا هكذا من حقك، اي واحد يشوف الفيديو ما عجبتوش حاجه يهدرها، علاه؟ ياك انا اللي دنيت لكم، نتوما قاعدين في دياركم، انا اللي خرجت لكم، عطيو لي الحس. هنا شوفوا، حبيت برك نقول لكم على la plaque. قلت كي نكمل عشايا ونغسلها، الله غالب صباح sinon نقعد نغسل فيها نروح retard للخدمه. وتانيك هذيك الباسينه ماشي هي اللي نغسل فيها. خلات لي خطره déjà وحده commentaire شافتني غير واش غسلت فيها، ومن بعد قالت non حبيبتي، هذيك اللي غسلت فيها راهي البلاستيك تاعها يجي في ال uni، وهذه اللي عجنت فيها راهو البلاستيك تاعها يجي هكذايا فيه واحد الدوائر شفافه، صافي نفرق بيناتهم. Et même temps هذه اللي نعجن فيها فيها غطاء باش كي نحب نخبي هذيك العجينه ديالي تستراح ولا تخمر ولا يعني نديرها بك الغطاء ديالها ونخليها هكذا باش ما تنتقدونيش بزاف. Voilà، هنايا كيما على بالكم الكسره كي تكونوا تحلوا فيها حبيباتي، essayez كل مره تقلبوها باش طيب لكم شابه، طيب على وجه وبحده. هنايا كي نكون رايحه نطيب الكسره تاعي لازم porte-épices هذيك ندنيها على جهه صغيره هذيك، على خاطر راهي بلاستيك ونخاف كي ندير الطاجين تفوت عليها النار ولا تدوبلي مسخانه. Alors ن éviter ندنيها برك ما بيت نطيب، déjà هذيك الجهه تاع الطاجين ما بيت ندني برك الطاجين. وهذا الطاجين يطيب ليه هايل، ودايما كل فيديو نلقى تساؤلات عليه. قلت لكم عندي واقيلا كاش 5 سنين من شريتو 380، ما على باش دوك على بالي بلي زادو. Déjà كنت حابه نشري هذاك اللي فيه les traits هكذا تاع المطلوع. كان 380، كان 360، ومن بعد طلع 380. هذه المرة كي رحت نساومو عند الحانوت لقيتو 310. قلت والله ما نشريه، بالك من رمضان ولا يهبط. هذا قلت لكم عندي بودا مشيتو تاع الطليان، حاجة بزاف بزاف مليحه. طيبي فيه البغرير، طيبي فيه هكذايا كاش عفسه هكذايا تاع les soufflés ولا هذوك les crêpes turques ولا كاش حاجة ولا كسره. انا نطيب فيه بالكثرة الكسره. هاي كسره تاعي مزية سلكت على شعرها قريب حرقتها، الحمد لله يا ربي خرجت لي تشهي. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. فيديو ظريف خفيف معاكم حبوباتي. وحبيت قبل ما نختم la vidéo، هدايا الفيديو درتو le 7 مارس والمونتاج تاعو درتو le 8 مارس العشيه. كيما خدمت جاب لي زوجي الكريم هاد la tarte، حبيت نبارطاجيها معاكم ونقول لكم bonne fête كامل اللي راكم تشوفوا في la vidéo. نتلاقى في فيديو واحد اخر ان شاء الله. bye bye حبوباتي.